السلام عليكم. النهاردة إحنا مركزين في حروف متحركة. حروف متحركة، بس إحنا مركزين في الصوت الأساسي، مش الصوت بتغير. مثلا الصوت بتغير، مثلا لو أحط حرف إي في الآخر أو في حرفين متحركين مع بعض. لا، إحنا مش مركزين في كده النهاردة، مركزين في الصوت حروف متحركة طبيعي عسلي، بدون اثنين مع بعض وبدون اي في الآخر. فقول وراي، قول وراي. عايز اسمع listen. انا عايز اسمعك انت. قول وراي. ماشي. آه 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 ده صوت اي. ماشي، قول وراي. آه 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 إيه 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 آه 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 مش هنركز في حرف واي، عشان حرف واي في صوتين، والصوتين هيكون زي تحت. ماشي، فمش مركزين في كده النهاردة. فالنهاردة احنا بس مركزين في من هنا إلى هنا. ماشي. A E I O U، زي نقول أ. ماشي، عشان تقرا احنا عايزين نقرا. اوكي، طبعا زي ما قلت حرف A عنده صوتين، فهيكون A وهيكون فهنا انت شايف هنا ازاي apple. قول apple apple. بس لو في إي في الآخر صوت A بتغير من إلى A، عشان كده هنا eight eight. ماشي، تقرا هنا he. أيوة. ate. أيوة. the. أيوة. apple. أيوة. he ate the apple. اقرا. ماشي. he ate the apple. ماشي. اوكي، بعد كده احنا نشوف هنا حرف B. حرف B بعمل ب. بس احنا هيحط حرف متحركة بعده، فاحنا عايزين نقول صوت طبيعي، مش هيقول الصوت بتغير عليه لو حرفين متحركين مع بعض او اي في الاخر. ماشي، فيلا احنا نقول با. هم با. هم با. بعد كده ايه؟ ب ب ب ب ب ب با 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 با. أنا قلت إحنا مش مركزين في حرف واي دلوقتي. ماشي، قول مرة تاني. قول ماي با با با. ماشي، إحنا قول 3 مرة. ماشي، وبا زي الكلمة بات، زي الكلمة باج. فإحنا بس بيقولنا حرف متحركة بس ما بي. إحنا نقول 3 مرة، كل واحد 3 مرة. يلا. با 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 ب ب ب با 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 با
ب ماشي. بعد كده خش عن حرف C. حرف C صوته بتغير لو بعد حرف C في E I أو Y بتغير إلى الصوت إلى كأنه S. ماشي. فما تنساش كده واحنا بنقول. ماشي. كا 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 س س س س س س كا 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 كا. ماشي. مالناش دعوة بالواي دلوقتي. قوله تاني. كا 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 س س س س س س كا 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 كا. دي د. ماشي. فاحنا نحط حرف متحرك معه دا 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 د د د دا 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 دا. وحرف إي بحرف متحركة عنده صوتين زي احنا كان بيقول هيكون وإي. عشان كده عندنا egg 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 eat eat eat. انت شايف هنا في حرفين متحركين مع بعض عشان بتطلع صوت إي. ماشي. بدون كده هيكون egg eat. تقرأ he eats the egg. He eats the egg. ماشي. قول he eats the egg. وانت شايف هنا عنده egg في ايده. عنده egg في ايده. فهو بياكل egg البيض. اوكي. F بس احنا هو حرف متحرك معه فا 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 فا. مالناش دعوة بالواي دلوقتي. ج ج ج ج ج ج ج ج جا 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 ج ج ج جا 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 ج ج ج. ماشي. طبعا لو حرف جي او وحده هيكون جو. بس احنا مش بنتكلم على كده. احنا بنتكلم على صوت طبيعي. ماشي. لو انا هيحط حرف بعده ولكن مش حرف متحركة هيتنتج زي got got. Okay. H. So ha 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 he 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 ha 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 ha. مالناش دعوة بالواي. ماشي. وطبعا نفس الحاجة هنا لو أو في الآخر الكلمة هتنتج زي أو فهيكون هو. ولكن دلوقتي هنتكلم على صوت طبيعي. لو حرف لو حرف ساكن جاي بعده مش حرف متحرك بعده. أوكي. هنا I عنده صوتين. كل حرف متحرك عنده صوتين. فإيه وآي
بس هنا في إي في الآخر هيطلع الصوت I. it ice it ice it is ice cream ice cream. ماشي شوفوا. اوكي جا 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 ج ج ج ja, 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 ja. We managed to have the wider ones. Ka, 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 ke, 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 ka, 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 ka. Managed to have the wider ones. La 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 la. La la la. Le le le. Le le le. La la la. La la la. We managed down to Y. Ma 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 ma. Ma ma ma. Me me me. Me me me. Ma ma ma. Ma ma ma. Managed down to Y the ones. Na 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 na. Na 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 na. ماشي. احنا ممكن واقف هنا او ممكن نكمل لغاية الآخر. ممكن انا واقف هنا عشان مكتوب lesson 4. alright خلاص. alright خلاص.